السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الاخوان؟ هانين معلين في الوالدين، الرابح من الوالدين والخاسر من الوالدين. هذا هو سمة شعارنا في قناة روبال برشلونة. كما جيت ندير اليوم هذا الفيديو اللي جا صدفة، هو انه واحد شنقولوا ليه، نقولوا ميخي، شنقولوا مع الاوباش اللي كتوسخ اوروبا، العقلية الدراما ديال البلاد. شو وقع على دخينا هذا؟ حنا باركين كنشربوا قهوة، السيد جاي وز انت راه شي بوضلعه كبيرة، راكم عارفين بوضلعه شنو هي، شنو هي كبيرة، لا كيحيح يغوت كدا، هادي من هنا هادي. ما انا ما كيطولش هنايا الاخوان، راه ماشي دير العقلية ديال راه البلاد ما بقاش فيها هادشي. هذا من اصل الجزائري، من اصل الجزائري. وتا المغاربة ترى كلشي هنايا عقلية عندنا وحده مخلطه مخضره، ما قليل من هبه ودب. في 20% كتلقى الناس اللي شوية رزينه وعارفه اش كدير وايفيتي هاد المشاكل اللي خاوية. لا باش تعطاتي مشاكل اللي خاوية، واللي مشاكل اللي كتؤدي بالانسان الى ما يحمد عقباه. هذا هي الجنوي كدور على عباد الله، ارى ليا تا ارى ليا تا، ما كاملاش 2 minutos، 2 دقائق ما عرفتها راسو لقاه في الارض. والله الا تلقى راسو في الارض. خرجوا صحاب البار، البار هو القهوة، خرجوا صحاب البار قهوة وكذا، وهذا يشهدوا فيه بان الناس هذا كيخترق حرمات، كيعاير الناس، كيديرها، كيسب هادي. وواحد السيد اللي تشابك معاه، علاش؟ ما انا كتشوف فيا انا خص ربك ندير مش تاع الراجل، شي هضره خارقة نطيح ال niveau كاع. كما كتشوفوا معايا ها هما جاو، ها هما ركبوا اللور، ها هما ورايا، هما بالمطار بالطوموبيل. المهم الاخوان كما كتشوفوا معايا شاكم هاد الفعايل وهاد الدرامات ما خاصهمش يبقاو يوقعوا هنايا. انا هادشي كان هاد الفيديوهات وهادشي اللي كنلوحهم راه هما الا صراحة الا واحد ال message كنبغيو نوصيو، انها راه ما بقاتش هاد الفكرة هادي. راه جبد ما عندك، جبد لا كاين شي خدمة، جبد لا كاين شي قرايه، ما عندك عندكش دماغك شي حاجة. واش تا باقي؟ راه حنا داخلين في 2024. الاخوان والناس اللي باقا في هاد العقلية هادي تحضر ولد البلاد، يا اما المغرب العربي، يا اما مغربي، يا اما جزائري، اتحضر في عقليتك وسيدي مع هاد الناس. راه في البلاد ما بقاش هادشي، ودابا تهزوك وداروا لك واحد الهزة ديال الكلب. واش من حاله هادي؟ راه ما بغيتش نصورو كما كيهزوه، هادي دواعي بزاف اللي ما نطيحوش الشاب العرب ديالنا، وهادي يعني سميه وفاهم يفهم هادشي. ما خصوش يوقع الاخوان. واش صاحبي جاي جهاز جنوي، واحد ما داير لك والو، جاي يشرب قهوة انت بديتي عليه، هذا ما كتشوف فيا مالك هادي مالك هادي، يعني هادشي ماشي خدمة، ماشي خدمة. ايوا المهم الاخوان كان فيديو صغير ظريف على الناس اللي باقا في العقلية شوية. عطاتك هذيك عطاتني خدامه كتخدم في الشغل تقول لي عطا كتخربق نتايا، كتخربق. المهم.